السلام عليكم اختي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نطلب الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال. هنا جيت نشارك معكم اللوبيا اللي مع الحمص. جربوها، ديروا نصف الكمية حمص ونصف الكمية لوبيا، يكونوا مرطبين بطبيعة الحال. اللي متبع طريقتي و les astuces اللي كنخدم بها وكنقتصد بها يدخل عندي القناة فطوم فلوغ بالفرنسيه او بالعربية ويلقى الجديد واللي غينفعهم بطبيعة الحال. هنا كما قلت لكم درت القديد، درت نص لوبيا، نص حمص، ورقة موسى، فليفله حاره، بزار، الخرقوم، تحميره، سكينجبير، راس الحانوت اللي مشاركاه معكم راه كاين في القناة حتى هو، جامعينو على يدينا. الربيع، تومة بزياده، الملح ما درتش، الزيت البلديه. الملح ما درتش لان القديد عندنا مالح. اللي غيدير الملح غيخصو يكون مرطب القديد في الليل، الصباح غادي يغسلوه ويلوحوه في الكوكوط ويزيد عليه صافي ويزيد عليه مليحه. حكي البصله، حكي بصله، كاين اللي يديرها بالبصله، كاين اللي ما يديرش. المهم البصله كتبقى اختياريه، بغيتي تحكي البصله تضيفيها كتزيد المريقه خثوريه. اللي ما دارهاش ماشي مشكله، غتجيه زوينة حتى هو. كما كتشوفوا وصفه رائعة سريعه، في 10 دقائق تكوني ساده على شرط تكوني دايرة التحضيرات المسبقة اللي مشاركة معك في القناه. اللي بغى الجديد دائما واللي بغى يستافد واللي بغى الاقتصاد ويعيش مرتاح وباقل ما يمكن ومن القليل يوجد الكثير ان شاء الله، دخلي عندي للقناه، ما غادي تاخدي الا المفيد باذن الله تعالى. صافي، هنا ما بقى والو الا نضيف الماء طيب، انا كنسخن فيه سخن، نزيد القياس الروا ديالي، نسد على الكوكوط ديالي نص ساعة الماء، عفوا، نص ساعة المكانه، 30 دقيقه. ها غداك محطوط بنين رائع، فرحي بيه وليداتك. اللي عنده الوليدات بغى يضيف بطاطا حلوه، بغى يضيف بطاطا عاديه، بغى يضيف الجزر، راه كلهم كيضافوا هنا. انا ما غنضيفهمش لان ما غياكلهمش ليا. المهم كل واحد كينصب على اللي كيبغيو مالين محالو، لان لا طيبي اللي تشوفيها طيبيها بنفس الطريقة وتحطيهم ما ياكلوهاش لك مالين دارك، هذا سميتو الضياع. دائما خذي الوصفه، شوفيها، تبعيها بالتفاصيل وعدلي فيها، عدلي فيها داكشي اللي غيبغيو لك مالين الدار. ورقة موسى ما نسيناهاش، كما قلت لكم ما تنساوش ورقة موسى، ها هي هنا. كلشي رزيه في خطره، ما كاين لا قلي ولا حتى شي حاجه، كلشي رزيه في خطره، غتجيك بنينه، غتجيك رائعه. قليتي مرحبا، رديتي في خطره بحالي انا غيجي داكشي واعر بنين. يلا بقاو معايا حتى سميتو الروا نسد والطيب ونوريها لكم. هانتي اختي، هانتي اختي، هنا انا سديت عليها طيب، انا معاك ان شاء الله. ها هي النتيجة النهائيه. معلومة اللي ما كانش عنده طيابه يدير يا sachet الخماره د الحلوة ديك الحمراء، او عظم ديال التمر، او حبيبات ديال اتاي، يديرهم في صريره. الحاجة اللي ما تكونش طيبة في القطنيه راه كطيبها. يلا بالصحة والراحه. اللي بغى وصفات اكثر ومعلومات اكثر يدوز عندي قناة فطوم فلوغ في اليوتيوب. يلا السلام عليكم.